السلام عليكم. صباح الفل. صحتك امانه، اوعى تكون ما بتستخدمش ده كل يوم وما بتشربوش. ده ايه؟ ده عباره عن قهوه احنا كلنا عارفينها، بس فيها حاجه بقى بتخليك بصحه ممتازه، ومن تاني يوم هتحس بفرق رهيب. ده قهوه يا دكتور، فيها ايه يعني؟ فيها حاجه ممتازه جدا ومعظمنا ما بيعملهاش، وهتفرق معاك جدا في الذاكره. احنا ليه بنشرب القهوه؟ اولا صل على النبي واعمل لي متابعه، عشان دي حاجه ان شاء الله تفرحنا يعني وتبسطنا. المهم، ليه بنشرب قهوه؟ عشان يبقى بذاكره كويسه فايق للبشريه اللي انا بتعامل معاها، سواء بقى البشريه دي حلوه او وحشه. ان شاء الله يا رب دايما حياتكم كلها تبقى للاحسن يعني. طيب، المفروض اشرب القهوه دي بدون كتر كلام. اشرب القهوه دي بتبقى عليها ايه؟ احط 4 نقط زيت جوز الهند على القهوه. طب ده بيفرق في ايه؟ ده بيفرق في حاجات كتير جدا. اولا، من تاني يوم هتحس ان الذاكره بتاعتك بقت فل، بقت بنسبه 180% احسن. والله العظيم من تاني يوم هتحس بفرق رهيب، سواء انت بتشرب اسبريسو زي او القهوه التركي العاديه. تمام؟ هيفرق معاك جدا جدا جدا. هتحس ببوم، صحتك كلها تبقى كويسه، هتبقى بصحه ممتازه، هتعرف تتعامل مع البشريه اللي احنا بنتعامل معاها دي، سواء بقى بره مصر جوه مصر في اي مكان في الدنيا. تفرق معانا جدا. ان حبكم في الله. صباحكم كافيين. سلام عليكم.